إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية على الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين ربي سبحانه وتعالى قالني أقوى الحمد لله. ربي سبحانه وتعالى نجا ولتنو ديبسي تفسير سورة الكهف كيس جراء. سورة الكهف جولي غرتي غودا سينتي درجيس فتية نحن نقص عليك نبأهم بالحق يا ربي سبحانه وتعالى. أدو إساني نوتو غرتي سيف أديس أدو حقا سينا حقا تاريخ الأغادا إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. درجيس غرتي أما لفاخو يولي تكيشو يولي أما كودا شني كودا جها كودا أفوري فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. ربي تكيشا سانيتي أمانني وزدناهم هدى قجعلو ميساني دبل لي وربطنا على قلوبهم جي ربي سبحانه وتعالى. إيمان ربي سبحانه وتعالى قد جبيسي إسان كان إذ قاموا ويتدابة أمام الملك. موتيچ سنما قبرا جين أقا قبرا جين مخا قبرا جين كان فولا إسادر دابتني صداتك كمالي ربنا رب السماوات والأرض جان. ربين كين يخسمي أومي خدتشي أومي لن ندعو جان من دونه إذا أزت إلها ربي تقول يمن. درجيسا غرتي مرتي درجيسا غرتي ديني دابتي درجيسا كشلبي غرتي بو أنكم نيمتي درجيسا غرتي مستقبل دين كنا درجيسا تويدا درجيسا دين ربي ملي وان برام بين درجيسا غرتي وني تك مشغولة إسانين قول درجيسا مالا يعني باطل الرتي غرتي يروسان فين درجيسا دين الرت إسلام ما الرت دين ربي خنا الرت تايمي سافت يرو سافت. إذن دوبا دابتني أبدا إنقبر روجان ربي توكي شمالي خنا ربي سبحانه وتعالى دوبا وانجين آية خد أجاه وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله جين يعني حين تنحيتم جتو وإذ اعتزلتموهم ويتغرتي أمة خيسن الرا غرتي تنحيتم الرا فقاتا وما يعبدون قومين تيسن وان إسان قبران الرا مخي إسان قبران الرا لقا إسان قبران الرا إسي ويتفقاتا جتو
وإذ اعتزلتموهم حين تنحيتم عن قومكم أمة خيسن الرا ويتفقاتا يعني وتركتم إفتا ما يعبدون من دون الله وما يعبدون من دون الله يجون وان إسان ربي أسد جبرا رجاء إسان ربي أسد يامة مخي إسان ربي أسد جبرا وما يعبدون جي ربي سبحانه وتعالى يعني وتركتم ما يعبدون من دون الله ويتئفتا وان إسان ربي أسد جبرا ويتئفتا إلا الله لا إلا الله ربي توكشمله فلم يعبدوا إلا الله يجو درجة جيسي تتكان كن فلم يعبدوا إلا الله ربي توكشمله غرتي وان بران غبران أتعرف زمن نخون غرتي زمن إبادة وانا الدادا غبروا ملي هنكت نمني صلاة عندك أبو سوشال ميديا رتي ملي يرون تيني سوشال ميديا رتي رمجرتي يرون تينيا وني خينيا أكاتان كينيا شفتي مالي رات مجرتي أمرين تينيا سوشال ميديا رات هنگا نمني خنگرتي خلاص تيك توك ما خنا غبروا إبادة قدت ركون تكدفتو أسر ربو نمني أول دبي أسرت أولبا منا مرتيته يرون يسير رات مجرتي وشاشا في بلاقلا في خيري في مالي في شفتي أسرت أولياتي وني شفتي يجو إذن ويتدرق جيسي قرتي ربي ساني قبران درق جيسي تتكان قودا قرتي سين قودا يقادا تسين نشوفا قرتي إرادو بچو ديمنا خنا ربين وإذي تزلتموهم جلال يعني وحين تنحيتم عن قومكم ويت أمة خيسان الرافقاتا أمة خيسان كدقا قبروا ويتفقاتا أمة خيسان كربي أزدت مخا قبروا وان انتان ياما ترى ويتفقاتا وما يعبدون يعني وان إسان قبرا يعني وتركتم نديفتا ما يعبدون من دون الله وما يعبدون يجون وتركتم نديفتا ما يعبدون وان إسان قبرا من دون الله ربي أستي أمة خيساني في وان إسان ربي أسي قبرا إلا ديفتني ديمتا باتا بيا لأجل الله لأجل التوحيد ني أرقما أخون أي ني أرقما يرو تك خربي يجبو خربي يجبيابو إرقودان كي نمو للدنيا رقرتي وننو تبياباني في دنيا مالقاف akka warri gartee gariin gartee gurbaan imaana qaba jaanii gartee gaafatan wita gartee dubartii takka fuudhu abo gurbaan imaana qaba sigale awo imaana ni qaba masgida ni daga khuno ni salata lakki sanin baan woluti khana baanna naam aktharuna irra guddan kenya imaana khan barbada deemne imaana mallaqa khana barbada baane imaana sammale waan takkan dhageenya gurri tokkicha qabnaa tokkicha sangartee maallaqaan guunne waan biraa waan nuunjaan takkan dhageenyu salaatiin dhageenyu abo waan kana dhiisaan dhageenyu akkana tahaan dhageenyu waan takkan dhageenyu illaa takkitti kharumatti maallayni dhufu barbaadu qofa carraan nuti qabnu khara khamiin maallayni dhufaa khara khamiin maallayni seenaa abo kuni halaali bar kun akkana kun bar haraami bo haraami fi jinni sibbeeq haanuma seenuu garuma fedhe maallayni haa dhufu fedhu nama arrabsee haa dhufu fedhu nama faarsee haa dhufu fedhu akka fedhetti haa dhufu fedhu nama saaxilee haa dhufu fedhu waan fedheen haa dhufu maaltu sinin geesse وما يعبدون يعني وتركتم ما يعبدون نديف تواني سان قبرا إلا الله فلم يعبدوا إلا الله يجو فلم يعبدوا إلا الله وحده ربي توكي شمالين قبر رجولين ويتخن ربي سبحانه وتعالى فأووا إلى الكهف جين أي الجو سينا فأووا إلى الكهف
goda kana seenaa jeen dargaggeessa xixiqqaa ajaa'ibaa kanaan dargaggeessa gartee mooticha isaanii dura dhaabbatee dargaggeessa xixiqqaa kana dhiisii gurguddaan areeda baase manguddoo dhiisii gartee dargaggeessi ama 25 waan mootummaan jettu dura dhaabbachuu duradhaani dhaabbata durani dhaabbannaa waan mootummaan jettu no jettee gartee lakkitu ni gartee shari'a khilaafti jee eenyu dura dhaabbata illaa khawfan sodaa mootummaa sodaa gartee duniyaa tanarraa akka malee na godhanii san qabnaa jechuu ijoolleen dargaggeessaa kun immoo mooticha gartee yeroo san bulchu mooticha yeroo san bulchu hasanamatti isaan yaamu kadhagaa gabbaraa ja'uun ka muka gabbaraa ja'uun no jaanii gartee biyyaa baan abaddan nuti rabbii tokkicha malee gabbaru jaanii biyya dhiisanii fi baan ijoolleen tun ta'ama 309 rafuu teessu laaladhu goda isaaniitti waan jechuu ta'u rabbi subhaanahu wa ta'ala fa'uu ila alkaafi hayyee ilji'u jechuu seenaa goda kana seenaa ينشر لكم ربكم من رحمته وانجو ربي سبحانه وتعالى ربي كيسن ربي كيسن قرتي رحمته ربي كيسن رحمته إسا إسنيف بلسا ينشر لكم ربكم من رحمته ربي كيسن سبحانه وتعالى رحمته سا إسني بلسا سينا قدخن سينا ويهيئ لكم من أمركم مرفقا ويهيئ ربي سبحانه وتعالى قرار رزقي قرتي تيسني إسني فلافسا ويهيئ لكم من أمركم قرار رزقي تيسني إسني فلافسا مرفقا وان قرتي قنما في قلقل قرتي نياتن وان غنما غلغل نياتن ولكن جولين تون امد بسدي في سقل هريبة دبرسن وان تكنتوين ولكن ربي سبحانه وتعالى ينشر لكم ربكم من رحمته ربين كيسن رحمة إساء سنيف بلسا سينا قدخنا ويهيئ لكم إسنيف قرته ويسحل لكم إسنيف لافس من أمركم أمريتي سنرا مرفقا أي ترفقون قرتي بك نجيا بك بريدو أكزي ورفا سريجر ويهيئ لكم يعني يسحل لكم سنيف لافسا من أمركم أمريتي سن وأنفيتا يعني في الكهف قدغنا غيزتي مرفقا بوتا جايبا سني تولج سينا جولين سنته قدول سينن سرين إسان جلا دفت سرين لين إسان جلا دفت دوبا وانا جايبا ربي سبحانه وتعالى وانجي آية التي وترى الشمس إذا طلعت تداوروا عن كافهم وتراني أقرت يا إرقماخية الشمس وترى الشمس وتراني أقرت يا إرقماخية وتراني أقرت يا نما قرتي osoo bikka san jiraatte الشمس أدو أقرت سلا إذا طلعت ويتباتوا أدو بهرا ويتباتوا تزاوروا يعني تميل يجو تتزاوروا بمعنى تميل يجو إسان الراميت عن كافهم قد إسان الرا لأنه جزي إسان رفن أدو يو الرباتي أدو الربا رمغافتي أدون قرتي أو أدون ريبا نمخاس ذات اليمين قرى مرقاء الراميت قرى أفتي أدون إسان انتويتو هلان ساني بها في ديار رنجرتو أجايبة وتراني أقرت تناف ورقري مالجان وترى يعني وترى الشمس أدوتنا تداوروا يعني تميل تراميت وقرتا
عن كهفهم قار إسانيرا ذات اليمين قرى مرقاججو عن كافهم ذات اليمين تصور كيف يكون الكاف قال قارهن قني قاراهن أدونتون ويتا أتشيمباتو قرى مرقا الراغوتي أدو ويتا تباتو جولي تناولين أقرتو أو أدو نقرتو جولين قال هايا وإذا غربت ويتأيتم مو تقرضهم يعني تتركوا مسان ديفتي ذات الشمال قربتات ويتأيتو مرقت سان ديفتي ويتباتو مرقت سان ديفتي ويتأيتم مو بتت ديفتي بتا قربتات دبرتي أبدا جولتنا أولين أقرتو أدون أبدا أدون أركن أوي أدورا كورا فيدا الربا خاص الربا تنديسو وإذا غربت يعني ويتسين تويتو تقرضهم يعني تتركوا مسان ديفتي ذات الشمال قربتات وهم في فجوة وهم الفتية درجة جيسي تريكانكن في فجوة قد خيس جرا منه قد خيس جرا إساني قد خيس جرا ذلك من آيات الله جرب سبحانه وتعالى إذن دوبا ورقرتي أجائبا إذا طلع التزاور وإذا غربت تقرضهم وانجي أسيمين رحمه الله دليل جي على أن الشمس هي التي تتحرك وهي التي يتحركها بتحريكها يكون الطلوع والغروب جي سببا أدون ديم تخناني هل كني قيان غرتي سينسي غرتي سينس أدو خنان بينس أدو خنان والطلوع والغروب بو في ديو تنتي سيقال هل كني قيان غرتي جو أدو ديما مودتشي ديما رتجي وسيمين رحمه الله نتي أمو وني أركاكم نو أدو ديما جنة غافا مو غرتي وري دتشي ديما جو أدون ديم تو دتشي تو ديما وري نون جو جي يو غرتي دليل تي أرقب أما نتي دليل خنق بالناجي ظاهرة وانجو ربي سبحانه وتعالى وترى الشمس إذا طلعت أدونت ويتبات تداوروا يعني تميل الراميت عن كافهم ذات اليمين قرى مرقا أدونت ديم تدفته ويتباتوا قرى مرقا راغورتي ويتديتوا قرى بيتار راغورتي تديمت أدو راجي أما اللي رسول الله صلوات ربي السلام عليه أبي ذر وانجين أبي ذر أتدري أين تذهب أدونتم قريسين ديمتوني بيتا يا أبا ذر أبا ذرين الله ورسوله أعلم أدونتم ديمتي أرشي ربي جل ديتي شت سجود دي أي سانين بها يتي غافت جاء رسول الله صلوات ربي السلام عليه حديثة صحيحات رواية بخاري مسلم خنق أبناجي أما نتغرتي أدو ديما دچين ديمتو جناجي غافا مو غرتي ظاهرة أبناجي غافا مو ragaan gartee ragaan aduun dachiin deemuutis gaafa dhufte ta gartee quraanni ka waliin dhabne taawiila goonaa jee gartee aduurraa taawiila goonaa jee wallahu alam walakin akkanatti lafa kaaya idan duuba wataraanii agarta ashamsa aduutana إذا طلعت ويتبات تذاوروا يعني تميل نميتي عن كافهم عن كاف أصحاب الفتية جول لي قرتي درقا قيساتا ذات اليمين قرى مرقا وإذا غربت تقرضهم ويتقرتي سينتم مو قال تقرضهم يعني
تتركوا مسان ديفتي ذات الشمال قربتات وهم في فجوة إسان يعني درجة جيسون قد خيس جرا سيقاله إيه نعم أدون قنا مرة سجود سري إذا كلا أدون قنا مرة قرتي سجود دي ربي سبحانه وتعالى سجود أدوني سجود دي جيني سجودا شفتي قرتي وني لفرج راتون شفتي وإن من شيء إلا يسبح تسبيحا شفتي قرتي ربي نقول كل ليس ربي من سجودا ذلك من آيات الله جا ربي سبحانه وتعالى ذلك تنلال ذلك أنا يسد بتي جناني ذلك راجع ما ذكر من حديثهم أدو قرتي جولي درجة جيستي قوتن ذلك المذكور قال إلى هدايتهم إلى التوحيد ربي سبحانه وتعالى جولتنا توحيد تكشما ربي تسان كتلشون وإخراجهم من بين عباد الأوثان جولتنا توحيد ربي نسان كتلشون تاك لما فا جولتنا قرتي أمة ساني تيفي موتي ساني تيفي وان إسان قبران سنما ساني خيسا بهاني خيسا قدانو لما صدفا جولتنا فوري ربي سبحانه وتعالى قدنكون قدنك يا مد بسدي في السقل رفسون ذلك من آيات الله ذلك من آيات الله مؤجزة أجائبات قال تأدايجو تناف وانجينو سيمين ذلك من آيات الله دمير قرتي يعود على حال هؤلاء الفتية درجة جيسخن إخراجهم من قومهم أمة ساني خيسا باسو قد نقو توكيشو ما ربي قرتي سانا كانوا قدون سيقال يخون شفتي من كرامة موجزة ودونتين كرامة موجزان للأنبياء كرامة للأولياء لا الدنباس موجزان أولياء أنبياء كرامان مو للأولياء قبروت ربي كرامان تناركا قرتي كافرات اللي أرقمتي تنافو وان ربي سبحانه وتعالى قد إراتك كايجو هايا من يهدي الله فهو المهتد أبونا من ربي كجيل جيسما كجيلا من يهدي الله فهو المهتد يجو من يهدي الله نمني ربين كجيل فهو المهتد اسمه كجيلان ومن يضلل نمني ربي سبحانه وتعالى جلسه فلن تجد هنجرت له نمسنيف وليا أبونا ما إساف تمسي أنا إسا تمسي مرشدا إسا كجيل نمان أقرأت جلا ربين جلسه نمني كجيل نمان جر أتمو دعوات تقول سنجت شريان إيه تقول لكن هذه دعوة يوتيو أتتيمتي أتتيمو قف فدوام فده سنجا فدوك فده سنجا أتمو اتيمو قف أتقربوسو قف أجاجني خي وني أتتي أجاجمتي قربوسو قف وان بيتوهمو قف تناف وانجي أن الهداية والدلال بيد الله أجعل ما في جلني أرك ربي جرا خنا ما يلجوس الله خنا ما جلسوس الله نمم مو جلنا بربادو جلنا تيداف ربين آية خيس جرا نما قرتي جل ديدي جل خرج جلنا خوتي جلنا تيداف نما قرتي لك جيك أجعل مربادة زادهم هدى أجعل ما يداف الجزاء من جنس العمل اختيار قبه فلنو قبه ايه تناف ومن يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا من دونه آية برات ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وسما آية برات آية سورة الأعراف الرتمال جي ومن يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون ومن يهدي الله أمونا من ربي سبحانه وتعالى قتل فهو المهتد اسمه قتلان
ومن يضلل الله نما ربي سبحانه وتعالى جلسه فأولئك هم الخاسرون ور خسارة إساني. الهداية هدايان بكلمة باتي، هداية التوفيق وهداية الإرشاد. يعني هداية التوفيق وهداية الإرشاد. هداية الهدايان هداية الإرشاد يجر، هداية البيان إفنا ما باسو إنك لتهدي إلى صراط المستقيم، وهذا هداية البيان وهداية الدلال. قرارنا مخايو قرار خيس أبو خود صلاتي أبو كنتي أبو كنا كبدو أبو إسلام مان تنغاري دا خربافتاف أبو خود صلاتي خوي بادا غوري هداية نما صلاة غرتي دي دفاع فيدي قامريك أچيفتي مال غوتي ودود دوتيني فوتي مسجد غيست، هذا هداية. دعوات غوتي قرار دي بيفتا، هذا هداية. إنك لتهدي إلى صراط المستقيم تن. أما ثمود فهديناهم واستحبوا الأعمى عن جن رب هدايان هداية الإرشاد والبيان جانين. وأما هداية التوفيق ربي مليخ أنا ما قيلت نمنجر. هداية الإرشاد والبيان نمو أنبياء نقبدي علماء نقبدي نما يوفو قرتي أتلين خداوا قروا لين نما يورت نما يوفو خنم تجرتون داوا قوتي نمت ونخونا كان يتي أبو يدو قبا ونسان سري جيه دبي أسر هذا جيسانين قرار الديبيا. هذا هو الهداية. هداية أنتم مال جامتي هداية البيان والإرشاد. هداية لما دا هداية التوفيق. إنك لا تهدي من أحببت سن. هداية التوفيق أتي إيمانا بافيت خيس خاون دنديسو نما ربين جلسي كچيلچون دنديسو خي ربين إيمانا أبدا. مال ربوت آينتون مال ربوت أبا طالب قافا قرتي سخرات جرو أدير سا رسولي تدكي صلوات ربي السلام عليه يا عمي قل لا إله إلا الله جي كلمة وهاج لك عند الله. ربي برتين قرتي سيف قرتي أبدا قافا قياما يا أديرو شهادة قبض أبي راخي قبض شهاداتنا جي شهاداتنا جين أبي جالي في وريخون قرتي جلساء السوء وان جانين أترغب عن ملة أبيك أوتي آداب باخي دي قال لك ستي دي موديم تات يعني دي ديجو سلا جيتين قرتي سيقم بچيسا أني مو أبي طالب قرتي أبا طالب قرانتان الرد دوين أنجاني آداب باسا قال لك ستي جاني أنا قراب باخي يارد دوين جيش قيسابات روين لا استغفرن لك جين ويتمسر ربنا آية تربوسي ما كان للنبي ما كان إنتان للنبي يرجم ربيتي والذين آمنوا في الإنتان أن يستغفروا للمشركين. مشركا فرارا ما خرجوا ولو كانوا أولو القربى. أنا خيوتي أبا خيوتي أيوتي يوتي أبا خي كفر ردوه أيوتي تكفر ردود أبدا أرارا ما خرجوا في ممنوع أبا خي كفر ردوه أرارا ما خرجوا نجرو لوركا. ويتمسن آية برامال جمس إنك لا تهدي من أحببت. أتي أبا فيتين كجيلشتو أبا خي نبي الله إبراهيم أبا ساكا جيلشو دندين يجو. تناف هدايان سن هداية التوفيق سن ربي ملي أبدا نم تكون قبل. وأما هدايان تان هداية الإرشاد والبيان سن أنبيانيس علماءينيس تقول داين شفتي قرتي ربي سبحانه وتعالى لا في سيفتشو هداية نكسي هداية لم يسن. إذا ومن يهدي الله فهو المهتدي. نمني ربين كجيل جيسما كجيلا ومن يضلل فلن تجد له نما ربين جلسه فلن تجد له وليا. أنا قرتي أبان فدي درمتني نمني هدون أبو كجيل أبو صلاة أو وتك أبدا مرشدا خيسك كجيل شو نما نقر دوبات إن قرتو. ويؤخذ من هذه الآية أمثال في القرآن بطلان مذهب القادرية. مذهب الرجل قادرية ده أن العبد مستقل بعمله من خير أو شر ورجع. ورقادرية قرتي نمني دلقا إساء إفماف سيقلا وان دلقوا إفيف أمة ورجع قادرية ورقرتي قدر دي ديجو ردنا عليهم. إذن دوبا وان جو ربي سبحانه وتعالى يقسي وتحسبهم أيقاظا دوبا جولين تنجيزي قودة سينتي جولين رفو جرتي
goda osoo ol seentee ijoollee tana laalte ijoolleen tun ijji banaadha ni jijjiifti kanatti. Hay ijoolleen ijji banaa tara takka mirga garagalchina tara takka bita garagalchina jee rabbi subhaanahu wa ta'ala. وتحسبهم أيقاظا يا إرجماخية وتحسبهم نسيت أيقاظا قدم مكان سيت يقول لك عرفت نمني قرين إجا شوفت رف نمني قرين نمني توكو توكو قرتني تكتا نمني خل خي جبنا ترف نمني توكو توكو إجسا كنا بنا علاني رف نقرس خسلالو جنو سيت هاتون فام منا سينتي فام باتي خطو جر إيسين نولالو جر يعني سيقالي هاتو هاتا كرخاكم akkasii bar meelaali gizee gizee waan addaa garta nama garteeni ciisaa ijjisaa banaa inni moo rafu jira inni rafu jira tanaaf rabbii subhaanahu wa ta'ala waan jee wataxsabuhum ayqaadan ni seeta duuba gartee wataxsabuhum ayyuha arraa'i yaa nama arku idaa ra'aytahum wayta agarte ijoollee tana goda seentee osoo agarte ayqaadan liannahum laysa alayhim علامة النوم إساني دمك سيتا دمك سيتا إساني دمك جرو سيتا قدمك سيتا إجي إساني قرتي بنادا قال وهم إساني مو رقود رفجرا وهم رقود جي ربي سبحانه وتعالى يعني النوم يجو يعني جم مراقد وهم رقود إساني مو رفتجرا الريبا الرجل الريبا جايبة هيا وان أجايبا را ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال أجايبا دوبا تلقى ربي ونقلبهم يعني مرة يكونون على اليمين ومرة على الشمال ترتك مرقت قرقلتنا ترتك بتت قرقلتنا وسيمين وانجئ ولم يذكر الله سبحانه وتعالى الظهر والبطن ربين دويدا في غران دوبنيجي ترتك غراساني دويدان ول غرغلچنا ترتك غران غرتي غچيسني اندوبن ربي ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال مرغت سان چيبسنا رففنا ترتك بتت غرتي چيسن لأن النوم على اليمين وعلى الشمال هو الأكمل جان نمني غرام مرغات چيسا مرغت چيسا غرتي ويتا چيسو نما كما قرتي مرقج إيسات كسوت لفا خوجر خام بيتتي بيخ مو سنان غرا مرقج إيسو كانت غران إيسون غاريمتي مرقا دويدول غرا غراني كسي إيسون غاريمتي ونون دبنا يجر ربي سبحانه وتعالى ونقلبهم غرا غلچنا ذات اليمين غرا مرقات وذات الشمال غرا بيتات ترى تك بيتتي غرا غلن ترى تك مرقا غرا غلن ترى تك بيتت ترى تك مرقات قرقلا ونقلبهم فيه دليل جاء على أن أفعال النائم لا ينسب إليه نمني توكو ويترفو دلقا إني دلقا تنير كسانيجان سيمي وانجا ونمني توكو فكينيا يو ويترفه نمني توكو يو هريبا خيسة تجارتي خي نيكمت جارتي يو إيخ هريبا خيسة يو جارتي إيخ فرشو دوغي او جارتي ني كمتو سيغلا اني كمت الربا خيست نما لا باخي الربا خيست نما فوتيسي خير الربا خيست غرتي نما عرفسو ونقلبهم جي ربي سبحانه وتعالى نو غرغا غلچاجي اترفته كومن كمتو في بيتو الربا خيست يو جارتي اختي دنا اختي وسنجت يوم ونواتي دا چيسا کرتے تے دو چيسو جرتو آتی سيخي نان جننے يوم بوان جننے آنی وہ ربتين جلاني کو بنگم ربا غيدت إني كمو يچوني خان سيقالي امراتي تالك آيو جي سيقالي آني کرتے ربا غيزت يو غان دولارا خوما يو آنا بل وخن يو جي گنا مگیزے خانی وہ غافی دی مال لگا گیزے یارین مال لگا مال بو هيدا خونو دورا خوما سيفين کرنے جننے بالمن سن نبو ديدا يوم بو دو چيسو جرتو ريبا كده تاي ريبا انجرتو يچو ريبا كده اكاما کرتے ما سلاما
تناف ونقلبهم جي ربي سبحانه وتعالى نو غرغ قلت افكم قبو قربان افكم قبو ورمت وني شفتي سيقاله وني شفتي وتحسبهم ايقاظا وتحسبهم نسيتا يعني ما قرتي جوليتنا ويتا قد سينتي لالتو وتحسبهم نسيتا ايقاظا كدم كان سيتا يجي سايني ببنادا وهم رقود نسان رفجرا ونقلبهم ذات اليمين قرى مرقاق قرى قلتنا وذات الشمال قرى بتات وكلبهم سرين ساني باسط ذراعيه حركة إسا قرتي كان بلسي سريتي بل قرتي هنو كاف قدو قرتي هلار رتا كانت سريتي ساني سريتي ولين ديم هيا بو أما سر ورقري وانجان وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيد الوسيد بلبلة الفناء بلبلة قرتي قدات وكلبهم سرين ساني باسط بلسي ذراعيه ميلا هركا يسايجو هركا بلسي سريتي أكنا بلسي كنا جيفت سرين كنا جيفتي نقر هركا يقول دوبا جالس جاتشو أسر وان جادوبا قرتي نمني أمتا غاري وجي قرتي صحبة الأخيار نمني نما غاري جرتي صاحبي جل ديمي نجيا بها سريچلي والمعرف أما دبا سغلي في أما دبا سدي في سغل يجو أما دبا سدي في سغل سريچلي والمعرف جنا عدد ثاني ولد بوتان نم تربة أنجنا نم جا شنفان نم شني جافان سريدا نم جا تربة فان سريدا وما إلى ذلك رجما بالغيب يا رب الله سبحانه وتعالى دوبا ورغري وانجان نمني سرين غرتي كيس ايدو اكما نسا ايدو غدچوني دندي اما ورجي اسرا فرتن يلا فيه دليل على جواز اتخاذ الكلب للحراسة سري أكا غرتي هاتو رامنخي ايدو يقول قولا تشوني دنديسا قد دفتيتي ورجي دليل فتن سي ايدو تك حديثة تمو ندفع تاو سيال قلتو سري سيال قلتو قد دفتي لين جفت بسم الله يتقل لك كفتا كروبوسي قبدي سيفيدي قبدي إسي نياجو جريو أغرتي إفيف قبطي تريفت أجيفتي يو سيفيدي قلتي نيات بسم الله يتقل لك كفته سري براتي يو جو أغرتي تيا أجيسي موتاني الدنبيتو نديفت تكا الأولا چوداف سري نقدفت لما فا أوروكا سيئيدو سري قدفت أما اللي بيلداك سيئيدو سري قدفت حديثة تدفيتشو الأولا تشوف لي قدفت سيقالاتي الأولا تشوف أوروكا سيئيدو فني قدفت لما بيلداتي كسي عيدو فني قد فتا أكسي في منخي عيدو غرتيني قد فتا وهكذا سري جدو بسري إذن دوب ربي سبحانه وتعالى وانجو لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا مالف ربي سبحانه وتعالى كان جاجا وري غرين غرتي وري جولي ريفنسك انسي غرغدتي ريفنسي غدتي مال جان دليل التنقر حديث التنقر سنيف ديسي لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا لو اطلعت عليهم أسو أغرتي جولتنا وده سنسينتيو أغرتي إجساني بنجرتي قال لو اطلعت عليهم أيها الرأي يجو لوليت منهم فرارا رهبة ديستي تغرتي ديستا
لو اطلعت أسو أغرت عليهم جوليتا نيجو كسم اللتيو سولالتي لوليت نديبتا منهم جوليتا نرى فرارا ايستيجو ولا ملئت نقوتم تمنو مسان الرا رعبا صدان قوتم تديبتا مالف جولينتون لال أجايبا إجي كان فلق يتيج إفتي نيجي جيسان دوب ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء يفعل ما يشاء وانفرو دلك ربي سبحانه وتعالى وانفرو دلك إن شاء الله أسرت دابنا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم يعني جزي الربا خان والقافتن أبو يوم رفتن خلي رفنه خان قياجنا جاء خان قرتي ربكم عالم وربي غيسني بخجاء ميدو بينا كستاتي قرتي مالك خنفودا مقالك قرتي وانو بيتا ديما ماليني إسان قبن لالا دوغام مالك زمانا قبوليسو ميلال زمانا قرتي 17 سنشري Tiba-tiba amat dibba mega boleh so amat dibba sadi amat dibba apuri igale amat dibba sadi malaga gafasani magala gidi daga malaga jolle mala ini khabirat insyaallah asirat tidamna assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh malika